اش قلتي؟ 70. لا ما. ها؟ ها؟ 52، تبارك الله. هذا 52 غادي للكسيبه ولا للذبيحه؟ ما شاء الله اخويا، ما عرفت شنو هو يدير. تبارك الله. هذا بغيتكم تشوفوا هذا الخير مبارك ان شاء الله. الاخوان راه خير تبارك الله، اللهم بارك، اللهم بارك، تبارك الله. ما عرفتش كيعطيوكم هذا 66 جملة بشارين. كسيب كادي ولا شاري؟ كسيب اخويا. منين منطقة؟ ها؟ منطقة منين؟ سيدي حجاج بلاد المراة. نظام. 52، 54. هذا هذاك الغليظ مني. هذوك نبيعهم لي ب 66، 64. هذا وجه. هذا وجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات متابعين قناة حول السردي بالمغرب، كديرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة. الإخوان والأخوات، توحشناكم وتوحشنا السوق. الإخوان، درنا لكم هذا المقطع اليوم من سوق سبت 16. الغيبة الإخوان عاد الشهرين تقريبا ما درتش فيديو من السوق. وتحياتي لجميع المغاربة داخل وخارج أرض الوطن. نشوفوا الأثمنة من بعد إلغاء العيد، أول مرة غنصور في السوق، نشوفوا الأثمنة فين واصلة الإخوان. وتحياتي للجميع، الله يسر. نشوفوا هاد السليعه ديال الصديق والله يجيب التيسير. ثاني اخويا سميتو؟ 48. 48. لا عطيني، تبارك الله، هذيك 48 اللي كنت كيعطيو فيها، تبارك الله. كي داير السوق اليوم؟ شوية كتبيع شويه؟ كاين؟ البيع شويه، البيع شويه، السوق عيان. دابا الكساب كيشري ولا ما كيشري؟ كيشري. كيشري بحال هاد الشيء اللي عندك ولا صغار؟ لا، يشري غير الوسط. الوسط الصغير. تبارك الله. دابا الثمن كيبان لاحظ انا الصغير بحال الثمن الكبير. راه بحال بحال. بحال بحال. السيد ما كيبغيش يبقى شاد الحولي الغليظ حيت كياكل اكثر من الصغير. السوق دابا تبارك الله من يلغي العيد راه السوق عمر 16 ما كانش كيعمر بحال هكا، تبارك الله داير السلعه. ايوا راه الناس ما غاديش تبقى شاده البهيم، شنو غتشد؟ علاش؟ تبارك الله. بحال دابا دي كانت عالفه، دابا طلقت في الربيع. هذه كانت مطلوقه في الربيع هذه. تبارك الله. دابا كون ما تبقاش مطلقه في الربيع تكون دخلت العلف. اه تكون داخله درك، راه بقات شهرين لا. ولا بغيت نتواصل معاك باش واحد السبوع ولا بغيت. اي مرحبا. 06 41 41 95 95 16 20. 16 20. الله ييسر لك، جمع اليسر ياك؟ ان شاء الله. الله يجيب التيسير، الله ييسر الامور. تبارك الله الاخوان، غلم مربع تبارك الله، اللهم بارك، تبارك الرحمن. ما عرفتش كيعطيك ولد عمي. انا 54. 54، تبارك الله. الفرادي اللي بغى شي واحد فرادي. الفرادي راه مليون، الفرادي راه 64 مليون. اللي بغى يعزب. اللي بغى يعزب، تبارك الله. هذه سارحه في الربيع هذه. سارحه كامله، سارحه في الربيع. كتعلف بنت كيتك العلف كتعلف؟ لا، العلف كتعلف، عالف العلف. ما عرفت من منطقة. منطقة من قيسر. تبارك الله، الله يبارك. ولا تغير جماعة ولا تغير. كي داير السوق اليوم؟ السوق اليوم السومه مزيانه. زاد شويه. ما كاين ما مزيوده السومه، باين رخيصه. هي رخيص. باين رخيصه مزيانه. اللي باغي الذبح، اللي باغي. البدري فيه الثمن. هذا البدري هذاك لا دوي عليه، راه فيه الثمن. الثمن دابا بحال تقول لي 52، البدري تا هو 52. بحال بحال، 52، 52، كاين حتى 56 البدري اللي مليح. منطقة قلت لي تشق ولا بغى؟ منطقة من قيسر. قيسر. جماعة ولا تغير. بغيت يتواصل معك باش واحد يذبحو. مرحبا. 06 06 31 31 71 71 18 18 13 13. اجعل البركة. الله يجعل البركة. السمية؟ سمية المهدي. دابا غاد المهدي خويا، شحال تبيع عنده بحال هذا؟ نبيعوا لي 52، 54. هذا هذاك الغليظ مني. هذوك نبيعهم لي ب 66، 64. هذا وجه. هذا وجه. عيط لك شي واحد قاد مع خويا. عيط ليا، مرحبا، نتقاد انا وياه. الله يسرك الامور. عندك هاد السلعة ولا عندك سلعه اخرى؟ لا، عندي سلعه اخرى، كاين الحوليه، كاين شي كاين. الحوليه اللي بغى يكسب الذبيحة ما بقى. لا، الذبيحة ما كاينش عندي، الحوليه الدافع. اللي بغى يكسب، الله يسرك. كاين الحوليه الغليظ كاع حتى ديال 100 والفوق كاين. الله يسر الامور، الله يجيب تيسير. اللهم امين الجميع الفحاليه. الله يسخر لك، الله يجيب تيسير، الله يسر الامور. امين. تبارك الله، 52، تبارك الله. هذا 52 غادي للكسيبه ولا للذبيحه؟ ما شاء الله اخويا، ما عرفت شنو هو يدير. تبارك الله، هذا 52 الاخوان باش تبيع. الاخر الصغير اللي مشى. الله يبارك، الله يسر لكم الدراري، الله يجيب التيسير. تبارك الله الاخوان، الله يبارك، الله يبارك. السلعة مليحة الاخوان، داخل السطاح اليوم تبارك الله، الله يبارك، تبارك الرحمن، اللهم بارك. السلعة موجودة، الخير موجود تبارك الله. ما عرفتش لينا الخير ولد عمي. ويعطينا 64 جملة، هذا بربعه. بربعه، 64. عاطينا في الفرادي 74. تبارك الله، الله يبارك. تما نطيح شوية الساس. كاين الثمن طايح شوية. ها؟ الثمن طايح شوية في الحولي تبارك الله. الثمن طاح، طاح بزاف كاع. الخير موجود تبارك الله، السلعة موجودة تبارك الله. شحال هنا خويا؟ عطينا خويا 64. 64000 ريال اللي معطيه تبارك الله، 3200 درهم معطيه فيهم جملة. الله يبارك. هذاك بوحدو ما عاطينوش؟ ذاك بوحدو ما قلت لك، عطينا في هذا عطينا 74، في الفرادي 74. هذا هو الغليظ فيهم. هو الغليظ. كسيبش كادي ولا شي؟ ها كسيب اخويا. منين منطقة؟ ها؟ منطقة منين؟ سيدي حجاج بهاد المرة. مزال. باقي عندك السلعة؟ باقي عندنا السلعة. التليفون اللي بغى يتواصل معك شنو؟ عندك نمرة ديال التليفون حسن؟ ما عنديش انا التليفون. ما عندكش؟ انا باش نتواصل معاك الناس باغي. واش اللي بغى شي واحد يذبح ولا شي حاجة. الله يسخر لكم، الله يجيب التيسير. امين اخويا، الله يسر لكم يحفظك. الامور. امين. هادو دابا كتعلفوا وتسرحوا؟ تعلفوا السرح. الف السر. الله يجيب لكم التيسير، تبيعوهم ان شاء الله بالربح. الله يسر لكم الامور. تبارك الله الاخوان، حول الله ومبارك، تبارك الرحمن، تبارك الله خير مولانا. كما كتشوفوا الاخوان الخير كما قلت لكم خير موجود، اللهم بارك تبارك الرحمن. حتى الثمن مناسب، اللي بغى يذبح ولا شنو هو الثمن مناسب، اللهم بارك تبارك الله. ما عرفتش كيعطيكوا عميني؟ 56. 56 تبارك الله، 56. الفرادي ما عاطينكش؟ لا. عاطينا 56 جملة. ما عرفت منين المرقد ديالها؟ سيدي حجاج. سيدي حجاج. تبارك الله. الله يبارك. الله يسر لك الامين، الله يجيب لك شي سير تبيعها بالربح ان شاء الله. 56 الاخوان اللي كيعطيوك، اللهم بارك تبارك الله. بقى عندنا ونجي نخرج نعاود نعاود. تبارك الله الاخوان كما كنقول لكم والله حتى الخير تبارك الله. السوق اليوم تبارك الله عجبني في الثمن والخير موجود، اللهم بارك تبارك الرحمن. هذا هو الثمن اللي خاص يكون الاخوان تبارك الله. الله يبارك. ما عرفتش كيعطيك هنا الحاج؟ كنطلبوا 76. كطلب 76 تبارك الله. راه كاين الخير تبارك الله، كيطلب 76 تبارك الله. حولي مليح، اللهم بارك تبارك الله. مليح تبارك الله، الله يبارك. اموال فيها 110 هذه. اي كل عيد كره يقول لك 8000 درهم. الله يرضي عليك. الشاري ولا كسيبتك الحين؟ الشاري ولا كسيبه؟ و شاري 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 تبارك الله. الله يبارك، الله يبارك تبارك الله. اللي بغى الفرادي بشحال تبيع عليه الحين؟ بغى الفرادي 80 85. الله يبارك تبارك الله. هذه المرقد ديالها ماشي الصخور؟ لا لا لا، قيسر. قيسر. الله يبارك تبارك الله، اللهم بارك تبارك الرحمن. الله يسرك الحاج، الله يسرك، الله يسرك. 76. 76 تبارك الله. اش غيشد تبارك الله؟ قول لي اش غنشد؟ قال لك شد، قول لي اش غنشد؟ تبارك الله، الله يبارك تبارك الله، تبارك الله الاخوان، اللهم بارك. بغيتكم تشوفوا هذا الخير مباشرة الاخوان تبارك الله، بغيتكم تشوفوا هذا الخير مباشرة الاخوان، راه خير تبارك الله، اللهم بارك، اللهم بارك تبارك الله. ما عرفتش كيعطيكم هذا 66 جملة بشارين تبارك الله، 66 تبارك الله. هذا اللي بغيت تفردوا شحال تفردوا؟ 5000 درهم. بزاف. شحال؟ ها؟ 80000. ها؟ 80000. 80000. غير المليح. مليح تبارك الله. قال اخوتي. شحال اخويا؟ لا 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 عفوا. 86. اللهم بارك تبارك الله. هادو شريتوهم منها من السوق؟ شريتهم من السوق. هذا تا هو بشحال؟ هذاك 90. 90 تبارك الله. مشروع ديال الفحول هذا الدميعه فيه شي اخرى فيه الاخوة تبارك الله. ها 32. اللهم بارك. اللهم بارك. هذا 70 ما تفردوش 70 ها. هذا قرميمه. تبارك الله. اش قلت يا 70؟ لا ما ها ها ويفرد مع واحد الاخوان عطيته 70000. اللهم بارك. خير تبارك الله خير. تبارك الله الاخوان، الله يبارك اللهم بارك. هذاك فيهم الحبوب ياك جوج؟ هذاك اللي فيهم الحبوب شحال عاطيني؟ عطيناهم 55. 55. تبارك الله 55. 55 اخوان، هذا فيه حبوبه اعطيناهم 55 تبارك الله جملة. نشوف واحد حولي معاه ما اللهم بارك تبارك الله.